اول وحده فيكم. هذا الاحمر الثاني. قرب قرب قرب. يا وطن. حدا من الشباب قول له خليني اجيب لك اياهم. يلا. في واحد في احلى من اللي يرجع على بلده ويشوف اولاده؟ في احلى من هيك فرحه؟ كيف اني بدي اروح اشوف اولادي؟ اخر ايه شنط كبيره على الاخر. يعني خلي الشباب، في حدا من الشباب. شباب شباب. الحمد لله رب العالمين انه رجعنا على وطننا، والشعب اللبناني هون كانت ضيافته كثير منيحه، ورب العالمين يسرنا على الرجعه بعد ما صار في امن وامان، الحمد لله رب العالمين.